مدح. قول يا ولد، يا ولد، قول يا ولد، يا ولد، يا ولد، يا ولد. يا ولد، الله يبقيكم ويخليكم. سلام على الشيخ. ارحب عزوز شيخنا. نعم، شيخ شهران كلهم. نعم نعم. يلا حيه، مش كيف الحال؟ طيب. هلا عزوز، يا مرحبا، كيف حالك عزوز؟ طيبين، اخبارك؟ انا خفت تضربني زي سعيد. هلا هلا يا مرحبا، هلا بالاعلام الكبير، كيف حالك؟ هلا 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 بارك الله، مرحبا، حي الله النشمي. مرحبا الله حيه عبديك، كيف الحال؟ يسوي نفسه مثقف. يا مرحبا، يلا حيه. وش الشيخ؟ الشيخ عزوز. ايش حالك؟ كيف عبد الله؟ موجود. الله يعافيك. هلا والله، شلونك؟ عساك طيب؟ يا مرحبا، كيف حالك؟ كيف الحال؟ الله يبقيك، طول عمرك. يا مرحبا وسهلا، ايش حالك؟ كيف الحال؟ الله يبقيك. شلونك؟ عساك طيب؟ كيف الحال؟ محمد بن خير الشاعر، تعرفه؟ نعم ونعم. من زمان ما شفتك. ما حد. عساك طيب؟ كيف الحال؟ الله يحييك، كيف الحال؟ عساك طيب؟ ما شاء الله، ما طلع منكم 10 ما شاء الله. كيف الحال؟ ما شاء الله. شلونك؟ الحال طيبين؟ شو الحال؟ هلا والله. كيف الحال؟ يلا حيك. كيف الحال؟ حاكم طيبين؟ كيف الحال؟ علومكم؟ على قوة، على قوة. الشيخ عزوز رغم ارتباطه وانشغاله الا اصر انه يجي يسلم عليكم. كلمتك يا استاذ عزوز للحاضرين. كونهم برحب الجميع، وانتم وافين وغير وافين، خيانا وافين، وانتم ما بالله يهديكم. وعسانا لا وقابله برحب الجميع. عشاكم القابلة تم. الله يحييك. عشان بداية، عشان بداية برحب بابك سنة. الله يحييكم الجميع. تعشيهم بكره؟ قولهم مرحبا بابك منو؟ تعشيهم؟ نعم. ما عندي فلوس. يا ذو سمنا فلا. لا تعال. ما عندي فلوس. والله انه طيب راسه. ولا سعد، ولا سعد، كيف ابوه؟ الله يعافيك، كل شيء تمام. وش حالك يا سيدي؟ طيب جلس الشيخ قال اترك. داخل داخل. يا سعيد. نبي الله يعافيك، كيف الحال؟ علومكم؟ انتم مدلعينكم. احنا اول جفاف وقحط، كيف الحال؟ شو الحال؟ يقول صدفيه على طول. اهم شيء شيخ، تفضل يا شيخ. والله يا ابو زين، سعيد ايش حالك؟ الله يعافيك. طيب. حيا الله كيف الحال؟ اقرط يا شيخ. قصير. انا الله يزيدك. واجهد واجهد. لازم منه. كيف الحال؟